بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير، له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور، يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. سورة الحديد سورة من القرآن المدني، وقد بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذه الآيات ال6 التي استمعناها، وكلها في صفات الله تبارك وتعالى. ونحوا من هذه الآيات آخر سورة الحشر، آية الكرسي، قل هو الله أحد. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بقوله جل وعلا: سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يريد الله تبارك وتعالى صورة هذا الكون العظيم الذي خلقه الله تبارك وتعالى، وكله مسبح لله، منزه لله تبارك وتعالى. أولا أن يكون لله شبيه أو شريك أو ند، بل هو إله واحد. فإن وحدة هذا الخلق وتناسقه وقيامه وارتباط بعض أجزائه ببعض كلها دليل على أنها لها إله رب واحد سبحانه وتعالى، هو الذي خلقها ونظم هذه الأمر. هذه كلها عبارة عن الكون المشاهد من السماوات والأرض وحدة واحدة، كل جزئية فيه في مكانها الصحيح تماما. الأرض في موضعها الصحيح، الشمس في موضعها الصحيح، كل شيء في موضعه الصحيح. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، وبث فيها من كل دابة، وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. كل هذه شواهد الوحدة المتناسقة المتينة المنتظمة لهذا الخلق، دليل على وحدة الخالق سبحانه وتعالى، فهو الإله الواحد سبحانه وتعالى. كل هذه المخلوقات تسبح لله تبارك وتعالى، إما بلسان مقالها المعلوم لنا أو المجهول لنا، والمعلوم لله تبارك وتعالى. ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه، كل قد علم الله صلاته وتسبيحه، الله يعلم كيف يصلي وكيف يسبح، أو كل قد علم صلاته وتسبيحه، قد علمه الله تبارك وتعالى كيف يصلي ويسبح لله تبارك وتعالى. فكل ما في السماوات والأرض تسبح الله بلسان المقال أو بلسان الحال، كما هو تسبيح الكافر، لأن حاله هذا خلق الله تبارك وتعالى. الكافر من خلق الله، ما خلق نفسه، فهو بقيامه هذا فيه تسبيح لله تبارك وتعالى، أن له رب وله إله وله مولى سبحانه وتعالى، وإن كان هو الكافر خارج عن هذا، ينكر هذا، لكن حاله قيامه شاهد أن له إلها وربا سبحانه وتعالى. يا أيها الإنسان، يقول الله للكافر: ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. تنكر بلسانك وأنت بحالك شاهد
على أن لك ربا وإلها سبحانه وتعالى. فالله هو الذي يسبح له كل ما في سماواته وأرضه سبحانه وتعالى، وهو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الحكيم الذي يضع كل أمر في نصاب. ما في شيء موضوع في غير مكانه قط. له ملك السماوات والأرض، ملك ذات وملك صفات وملك تصريف. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. يحيي ويميت، أعظم نقلة في حياة الموجود إنه ينقله الله تبارك وتعالى من العدم فيحييه، ثم ينقله الله تبارك وتعالى من الحياة إلى الموت. فأعظم نقلة هذه بيد الله تبارك وتعالى، وهو على كل شيء قدير. إذا كان قادر على هذه النقلة دي لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأول في الوجود، لا هو الموجود الأول سبحانه وتعالى ولا أولية لوجوده، لم يسبقه عدم، كما كان النبي يقول: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فالله هو الأول، أول بلا ابتداء، يعني أول لا بداية لوجوده سبحانه وتعالى، بل هو الأول سبحانه وتعالى بلا بدء. الله هو الأول سبحانه وتعالى. عقولنا لا تعرف ولا تتصور هذا. ومن يحيط بالله علما؟ لا أحد يحيط علما بالله إلا الله سبحانه وتعالى. كما قال الله في الملائكة: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. لا يحيط علما بالله، يعني لا يعرف الله ويعلم الله على الحقيقة إلا الله سبحانه وتعالى. فهو الأول سبحانه وتعالى، كما في الحديث لما سأله النبي قال: جاءه وفد من بني تميم، هذا في عام الوفود أهل نجد، وجاء وفد من اليمن، فقال النبي لوفد بني تميم: اقبلوا البشرى يا بني تميم. بشرهم بشرى عامة لم يذكرها النبي صلوات الله وسلم، وبشرة النبي خير، يا بشرى شيء في الدنيا يا شيء في الآخرة، وبشرى الآخرة أعظم شيء. فقالوا: يا رسول الله بشرتنا فأعطنا، يبون شيء حاضر من الدنيا. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم، ربما كان هنا سيبشرهم بأمر يعني أمر أكبر من هذه. فقال لوفد اليمن: يا أهل اليمن، إذا لم يقبل البشرى يعني بني تميم فاقبلوا البشرى أنت. قل البشرى، قالوا: قبلنا يا رسول الله. ثم قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم يسألونه، فقالوا: يا رسول الله نسألك عن بدء هذا الأمر. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: كان الله ولا شيء معه، وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء. كان الله قبل خلقه كلهم سبحانه وتعالى، ولا شيء معه، وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء. فالله سبحانه وتعالى بهذا المعنى هو الأول، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وهو الآخر ليس بعد الله تبارك وتعالى شيء سبحانه وتعالى. هو الآخر، ما في بعد الله تبارك وتعالى شيء، وهو الظاهر فوق عباده سبحانه وتعالى. ظهور بظهور ذات وظهور الصفات سبحانه وتعالى، فذاته فوق الذوات كلها، إذ هو الرحمن سبحانه وتعالى المستوي على العرش سبحانه وتعالى، وصفاته كلها فوق الصفات. ما في هذا كل هذه المخلوقات من آثار صفاته سبحانه وتعالى، فهو خالق كل شيء. فظهور المخلوقات إنما ظهور يعني أثر صفاته سبحانه وتعالى. فالخالق صفة من صفة الله تبارك وتعالى. كل ما تقع عليه العين أمامك خلفك يمينك شمالك فوقك تحتك، هذا من خلق الله تبارك وتعالى، هذا خلق الله. فظهور الله تبارك وتعالى ظهوره بظهور الخلق، هذا ظهور الخلق هذا الخلق دال على أنه الرب الإله الخالق سبحانه وتعالى على خلقه، فخلقه أثر من آثار صفاته سبحانه وتعالى. وفي كل ذرة من ذرات الخلق فيه آية عليه تدل عليه سبحانه وتعالى، كما قيل: وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. فالذرة هذه الذرة تدل على يعني عظمة خالقها سبحانه وتعالى، كما المجرة العظيمة كذلك تدل على عظمة خالقها سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى هو الظاهر،
ظهور ذاته سبحانه وتعالى فوق عباده، كما قال جل وعلا: وهو القاهر فوق عباده. وقال: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. قال سبحانه وتعالى: الرحمن على العرش استوى. فالله سبحانه وتعالى استوى على عرشه، وعرشه فوق 7 مخلوقاته، فهو الظاهر فوق عباده سبحانه وتعالى، بمعنى أنه المستوي على العرش، وهو الظاهر بمخلوقاته سبحانه وتعالى. كل مخلوقات الله دالة عليه سبحانه وتعالى أنه ربها وأنه إلهها وأنه الواحد سبحانه وتعالى، وهي أثر من آثار صفاته جل وعلا. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. الباطن بمعنى أنه العليم بكل شيء، كما كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وأنت الباطن فليس دونك شيء. ليس دون الله تبارك وتعالى شيء، وذلك أن الله تبارك وتعالى بعلمه وسمعه وبصره مع كل مخلوقاته، كما قال جل وعلا: ألم ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم. في 3 جالسين يتكلموا بالنجوى الله معهم سبحانه وتعالى، ولا 5 إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو الله معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. فالله مع كل أحد، مع قلبك، مع عينك، مع بصرك. وين قلبك يتحرك الله سبحانه وتعالى معه، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فهذه اللمحة يعني الخائنة من العين قد تكون إشارة بالقتل، فعلوا كذا اقتلوه، قد تكون إشارة يعني للفاحشة، وقد تكون إشارة للاستهزاء، إشارة عين والاستنقاص. فهذه عين خائنة تفعل هذا يعني من الخيانة. وقد قال النبي: ليس لنبي أن يكون له خائنة الأعين. لما قالوا يعني لما أراد النبي أن يقتلوا شخص من المشركين، وكان جاء النبي ليبايعه على الإسلام ويعفو عنه بعد فتح مكة، فالنبي أعرض عنه، وجاء أعرض عنه، والنبي عاتب المسلمين الذين حوله وقال لهم: يعني ألم تروا أن قد أعرضت عنه؟ ألا كان ينبغي أن يقوم له أحد منكم فيقتله؟ ما دام أعرض النبي عنه ولم يقبل توبته وهو مجرم، كان يعني محاربا لله ورسوله، وكان لسانه سليط، شاعر مجرم يعادي الله ورسوله. قال: ما كان ينبغي أن يقوم منكم أحد فيقتله وقد رأيتم أني أعرضت عنه. أعرض النبي عنه 3 مرات. فقالوا: يا رسول الله، يعني لو أشرت لنا إشارة بعينك، يعني غمست لنا بعينك غمزة، قمنا قتلناه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما كان لنبي أن يكون له خائنة الأعين، يعني ما كان النبي أن يشير إشارة على هكذا بهذه الناحية، علما أن هذا حق، يعني أن يكون أمر النبي بحق، لكن النبي قال لا. الشاهد، نرجع إلى أن الله تبارك وتعالى مع كل أحد. لا أحد يتكلم بكلمة يختفي في مكان، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سرب داخل في سربه، السرب الجحر منجحر فيه، كله سواء عند الله تبارك وتعالى، كله أمام عين الله تبارك وتعالى وبصره، لا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. فالله مع قلب كل أحد. أنت تتحرك بقلبك، القلب من التقلب كل ثانية وكل وقت له فكرة وله كذا، ويفكر في شيء ويقلب يديه. وكما يتقلب القلب، لو الإنسان يكتب ما يتقلب فيه قلبه ويطبع على طول، يحول مثلا إلى طابعة، يعني هذه أحاسيس القلب ووساوسه يحولها الإنسان إلى طابعة ممكن تطبع، لا كانت تطبع عنده كل يوم مجموعة من المجلدات هذه. وكل هذا عند الله، كل هذا عند الله. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. وسواس النفس هذا نعلمه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. هذا الكتبة، ولكن الله أقرب لعبده سبحانه وتعالى من الكتبة. فالكتبة قد يخفى عليهم أشياء كثيرة مما يعني
يعني يفعله الإنسان ويخبرهم الله تبارك وتعالى به. ما الذي قصده بهذا؟ الله يقول انتظروا لعله أن يتوب كذا. فالله تبارك وتعالى أقرب إلى عبده سبحانه وتعالى حتى من الكتبة الذين هم عنده ويكتبون أعماله. الله أقرب منهم سبحانه وتعالى إلى العبد. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. يعلم سبحانه وتعالى بعلمه وسمعه وبصره، فهو الباطن الذي ليس دونه شيء. حتى الملك الذي معك، الله تبارك وتعالى هو أقرب إليك من الملك، أقرب إليك من الملك. يعلم كل أمر أنت تفعله وتوسوس به. وين وسواس النفس؟ الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى هو الأول والآخر والظاهر، العالي فوق خلقه سبحانه وتعالى، لا أعلى منه سبحانه وتعالى، والذي كل خلقه تحته سبحانه وتعالى. والباطن ليس دون الله شيء سبحانه وتعالى، وهو بكل شيء عليم. لا يوجد شيء إلا والله تبارك وتعالى يعلمه، يعلم ذاته ويعلم تصريفه. إيش بيتصرف هذا؟ يعني أنت أيها الإنسان تصريفك اليومي، عمل قلبك، لو أنه أحصي كما ذكرنا أنه ممكن يصير يعني في عمر الإنسان مئات بل آلاف الآلاف من المجلدات من الوساوس التي وردت على قلبه في الليل والنهار. بل إن الإنسان قد يكون في صلاته ويأخذه وسواسه بعيدا عن الصلاة، ويخرج يصلي. العمل الذي كان في الصلاة كان عمل، والعمل الذي في الوسواس الذي عمل القلب ممكن أن يكون أكبر من عمل الصلاة 10 مرات 20 مرة. ومع هذا كله مكتوب، كله محسوب. الله معه ولا يغيب عن الله تبارك وتعالى شيء. ما يغيب عن الله شيء سبحانه وتعالى، وهو بكل شيء عليم سبحانه وتعالى. لا يخفى عليه من شؤون خلقه شيء سبحانه وتعالى. سبحانك ربي ما أعظمك وأعظم شأنك. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. هو الله سبحانه وتعالى الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. هذا إخبار منه سبحانه وتعالى، حيث لم يكن أحد موجود، لا كانت الملائكة موجودة ولا كانت هذه. هذا إخبار من الله لعباده سبحانه وتعالى بشيء هو الذي فعله سبحانه وتعالى. فخلق السماوات والأرض في 6 أيام، يوما لم يكن أحد مع الله سبحانه وتعالى. وهذه الأيام ال6 تبدأ الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة. انتهى الله تبارك وتعالى من خلق عباده في يوم الجمعة سبحانه وتعالى، وفيها خلق آدم يوم الجمعة، وهذا يوم البعث كذلك، وهو أشرف أيام الأسبوع ادخره الله تبارك وتعالى لهذه الأمة. هذا أحسن يوم في الأسبوع الله تبارك وتعالى ادخره لهذه الأمة المرحومة أمة محمد صلوات الله والسلام عليه، ليكون هو يوم الأسبوع أشرف أيامها وأحسن أيامها عند الله تبارك وتعالى. أراده يعني اليهود فضلوا عنه، فراحوا اليوم السبت وظنوا أن هذا هو اليوم المكرم والمشرف، وأنه في زعمهم أن الله تبارك وتعالى بعد أن فرغ الخلق استراح في هذا اليوم السابع، فأرادوا أن يثبتوا فيه وأن يجلسوا فيه العبادة فضلوا فيه. وجاء النصارى خالفوهم وطلبوا فأخذوا يوم الأحد اللي هو أول أيام يعني الخلق. والله تبارك وتعالى هذه الأمة إلى اليوم الحقيقي يوم الجمعة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: الناس لنا فيه تبع. اليهود غدا اللي هو السبت بعد الجمعة السبت، والنصارى بعد غد. خلق السماوات والأرض في 6 أيام. هذه الأيام هي نفس أيام الأرض، أيام الأسبوع في الأرض، وهي بطول أيام الأرض اللي هو هذه 24 ساعة، أم أنها أيام من أيام الله تبارك وتعالى. هذا ينبغي في الحقيقة، لم يأتي فيه يعني بيان هل طول هذه الأيام هو نفس هذا الطول. هذا أمر قد خلقه الله تبارك وتعالى في ذلك الوقت لا نعلمه. وهل كان طول هذا ديت أم أنها أيام من أيام الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا: وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. 1000 سنة مما يجري على الأرض. نقول الله تعالى أعلم. نقول هنا الله تعالى أعلم بطول هذه الأيام، هل هي طولها كطول أيام الأرض، أم أن طولها هي أطوال أخرى من الأيام التي عند الله تبارك وتعالى. نقول الله تعالى أعلم. هذه أيام
لكن الله نؤمن بأن الله خلق السماوات والأرض في 6 أيام كما أخبرنا سبحانه وتعالى، ثم استوى على العرش، أي بعد خلق السماوات والأرض استوى على العرش، وهذا العرش الذي هو سقف هذه المخلوقات الذي لا يقدر قدره إلا الله تبارك وتعالى، فلا يعلم سعته وقدره وعظمته وزينته إلا الذي خلقه سبحانه وتعالى. فإن كل هذه المخلوقات من الأرض ومن السماوات السبع كلها في عرش الله تبارك وتعالى كخردلة، مثل حلقة في فلاة، كأنها حلقة من حديد في فلاة ملقاة ما هديت. فهذا أعظم أنواع الخلق ظاهر مما خلق الله تبارك وتعالى عرش الرحمن سبحانه وتعالى، لا أعظم يعني في الخلق من عرش الله تبارك وتعالى. والله تبارك وتعالى استوى عليه، بمعنى أنه علا عليه وارتفع عليه سبحانه وتعالى كما هو تفسير يعني ابن عباس. لكن هذا الاستواء، العلو والظهور على عرش الله تبارك وتعالى، إنما هو أمر لائق بذات الله تبارك وتعالى. استواء المخلوق على المخلوق معلوم، فنحن مخلوق، الإنسان والأنعام مخلوقة. عندما نقول إن والله المخلوق يستوي على الأنعام، على ظهور الأنعام، أو يستوي على السفينة، أو يستوي على ظهر البيت، استوى على ظهر بيته، استوى على السفينة، هذا معلوم. كيف يرتفع الإنسان على هذه المخلوقات؟ كما في قول الله تبارك وتعالى في معنى الاستواء، قال وخلق لكم من الفلك والأنعام عفوا وخلق لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إذا استويتم عليه أنتم، فاستواء المخلوق على المخلوق معلوم، لكن استواء الخالق على المخلوقات غير معلوم لنا. كيف يستوي الله تبارك وتعالى يعني على عرشه سبحانه وتعالى؟ هذا أمر ما هو معلوم، لأن ذات الله تبارك وتعالى غير معلومة للعباد، لا يعلم ذات الله، فبالتالي لا يعلم حقيقة صفاته. وهذا كله باب واحد، يعني باب الصفات باب واحد، كله باب واحد، بمعنى أنه لا يقال كيف استوى، ولا كيف يتكلم، ولا كيف يرى، ولا كيف يسمع، ولا كيف يبصر، ولا كيف يكون مع عباده في كل الأوقات. لا يسأل عن الكيفية في صفات الله تبارك وتعالى. فنؤمن بأن الله تبارك وتعالى الصفة، إذا أخبر الله تبارك وتعالى أنه يتصف بهذه الصفة نثبتها لله، لكن ننفي الكيفية كيف. فإذا قيل إن الله تبارك وتعالى هو السميع البصير، لا يقال كيف يسمع الله وكيف يبصر الله. نعلم كيف يسمع المخلوق وكيف يبصر، لكن كيف يسمع الله وكيف يبصر هذا أمر غير معلوم لنا. وكذلك كيف يتكلم، كيف يستوي، كل هذا بمعنى واحد. فالكلام في الصفات هو على نسق واحد، نؤمن بما أخبر الله تبارك وتعالى به عن نفسه وننفي الكيفية. كما قيل الإمام مالك، هذا أصبح مشهور، جاءه رجل فقال له الرحمن العرش استوى، كيف استوى؟ فقال له الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. يعني بدعة أن يسأل عن كيفية اتصاف الرب سبحانه وتعالى بالصفات، فإن هذا لم يسأل عنه أصحاب النبي، ما قالوا يعني كيف يتكلم ربنا، لا، ما حد سأل عن كيفية كلام الله ولا كيفية استوائه ولا كيفية مجيئه يوم القيامة وجاء ربك والملك صفا صفا، ما قال أحد كيف يجيء الرب سبحانه وتعالى. فلا تسأل عن الكيفية، وإنما نقول نؤمن بالصفة التي وصف الله تبارك وتعالى به نفسه سبحانه وتعالى دون معرفة هذه الكيفية ودون السؤال أصلا عن الكيفية. قال جل وعلا هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. فمع استوائه سبحانه وتعالى على عرشه قال هو مع هذا يعلم ما يلج في الأرض، يعلم ما يلج في الأرض، الولوج الدخول، والأرض يلج فيها أشياء كثيرة. المطر ينزل من السماء ويأخذ طريقه إلى باطن الأرض ويستقر في خزانات عظيمة خلقها الله تبارك وتعالى يعني في باطن الأرض تحفظ هذا الماء ولا
يتسرب يعني نهائيا فلا يستطيع البشر إخراجه، لكن الله تبارك وتعالى جعل لها خديات، كما قال تبارك وتعالى فأسكناه في الأرض. أسكن الله تبارك وتعالى هذا الماء في الأرض. فهذا من أعظم ما يلج في الأرض مما ينفع الناس، هذا المطر النازل من السماء الذي يحفظه الله تبارك وتعالى في هذه الخزانات العظيمة، أو في هذه المجاري العظيمة، في قنوات عظيمة في باطن الأرض تسير، ثم بعد ذلك تنفجر ينابيع أو تخرج من شقوق بعد ذلك، كهذه الينابيع وهذه أنهار تجري ثم تنبع بعد ذلك وتخرج إلى ظاهر الأرض. فهذا أعظم ما يلج في الأرض، المطر النازل منها. كذلك يلج في الأرض يعني أمور عظيمة، النبات الذي نضعه إما بأيدينا وإما بفعل الرب سبحانه وتعالى. فقد علم أنه بعض البذور تطير من يعني أكمامها بعد ما تنتهي يعني دورة النبات، وصير البذور تصير وتذهب إلى المكان وهي تحفر نفسها، عندها آلة في نفسها تحفر ثم تأتي إلى يعني تحفر داخل التربة وتأتي إلى مكان اللي هو المناسب لها تماما، الذي به تخرج وتستقر في هذا المكان، ثم إذا جاء وقت نموها تنمو. فهذا من علم الله تبارك وتعالى. هذه البذرة التي تذهب بنفسها إلى المكان الذي هذه، ثم تنغرس هي بنفسها، لها شيء تغرس نفسها حتى تصل إلى المستوى الذي تنبت فيه. وكل بذور لها مستوى معين، يعني إذا كانت فيه هي يكون صالحة للنبات هنا وتنبت. هذا من الله تبارك وتعالى. يلج في الأرض كثير من خشاشها ومن مخلوقات كثيرة، هذه سكناها تلج في الأرض، من الديدان، من الحيات، من غيرها، من يعني حيوانات الزواحف تلج في الأرض وتنخش فيها وديت. فهذه كل هذه الدواب علمها عند الله تبارك وتعالى، هو الذي يعلم ايش هذا موجود فيها. كذلك ما يلج في الأرض مما ذكره الله تبارك وتعالى من أنواع المعادن وأنواع الكنوز، الله تبارك وتعالى كنزها وذكرها في الأرض سبحانه وتعالى، فهو العليم بها، فهو يعلم ما يلج في الأرض. وكذلك ما يخرج منها. ما الذي يخرج من الأرض؟ يخرج أشياء كثيرة جدا تخرج من الأرض. يخرج من الأرض ما نستنبطه من هذا الماء الذي هذا، يخرج من الأرض هذا النبات الذي يخرجه الله تبارك وتعالى من باطن الأرض، هذا يخرج من الأرض ما يخرجه الإنسان وهذا الإنسان إليه من أنواع المعادن الشتى. فالأرض مخزون هائل جدا، معادننا التي هي أساسنا كلها في مذخورة ذخرها الله تبارك وتعالى في باطن الأرض. فالله يعلم سبحانه وتعالى يعني ما يخرج من هذه الأرض. ثم قال جل وعلا وما ينزل من السماء. وينزل من السماء أمور عظيمة جدا. ينزل المطر الذي ينزله الله تبارك وتعالى من السماء، تنزل رحمته سبحانه وتعالى. ومن أعظم ما ينزل من السماء كتابه سبحانه وتعالى، وحيه إلى يعني رسله سبحانه وتعالى. وما يعرج فيها، الملائكة الذين يعرجون، فالله تبارك وتعالى هو ذا المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه. فأمره سبحانه وتعالى نازل من السماء إلى الأرض، ينزل أمره سبحانه وتعالى، تنزل به الملائكة، تصعد به كما قال تبارك وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ويقول النبي يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. يتعاقبون فيكم يعني أنهم هذا يستلم من هذا مال الليل يستلم من ملائكة النهار، وملائكة النهار يستلمون يعني عملهم بعد الليل، يجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر، فيصعد الذين باتوا فيكم، هذول أهل الليل يصعدون، فيسألهم ربهم ما كيف تركتم عبادي، وهو أعلم بهم سبحانه وتعالى، أعلم بالعباد. يقول رب أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. فكل هذا الذي ينزل من السماء من أمره، من ملائكته، من رحمته سبحانه وتعالى، ومن رحمته المطر النازل من السماء، ومن عقوباته. فعقوبات ينزلها الله تبارك وتعالى من السماء. أمنتم من في السماء يخسف بكم الأرض فهي إذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاصبا.
فستعلمون كيف نذير. وقال الله تبارك وتعالى عن قوم شعيب: فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فكل هذا سبحانه وتعالى النازل من السماء من رحمته ومن عقوبته وعليم به سبحانه وتعالى. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. هو معكم أيها العباد أينما كنتم، في أي مكان تكونون، لو في بطن جبل، لو في أعلى قنة جبل، لو في أبعد سرداب، كل الله تبارك وتعالى معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير مبصر لعملكم، لا يخفى عليه شيء من أعمال خلقه سبحانه وتعالى. أقف هنا وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.